إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه إن شاء الله تعالى اللي غادي تشوفها مراجعة للفرد الأول للسنة الثانية إعدادي خيار فرنسي الدورة الأولى. دونك دابا نشوفو لا كيستيون. Donc la première question, donc compléter le vide par un nombre entier relatif. Donc هنا غادي نكملو عندنا هنا لو فيد. دونك عندنا هنا خصنا واحد الرقم ديالو هنا وهنا وهنا. دونك خصنا هنا نملؤ هذا الفراغ بواحد لو نومبر اونتي ريلاتيف، يعني واحد العدد صحيح نسبي. مزيان. دونك نمشيو نبداو دابا نديرو هاد لو نومبر هنايا، خصنا هاد العدد اللي هنايا. دونك اش كنلاحظو هنايا؟ دونك هنا هاد 27 كيفاش درنا ليها؟ حتى حصلنا على 9. دونك الا شفنا مزيان غادي نلقاو باننا قسمنا على موان 3 ولا ديفيزي، يعني قسمنا على موان 3. علاش قلنا موان 3؟ حيت عندنا هنايا موان 9. اذا هاد الاشاره جاتنا مناش؟ حيت قسمنا على موان 3. الوغ كيخصنا نقسم حتى هاد العدد هذا نقسمو على موان 3، على موان 3 موان 3. دونك الا قسمنا 45 على موان 3 غتعطينا، حيت ناقص مقسمه على ناقص غتعطينا هي البلوس، غتعطينا 15. يعني الا قسمنا 45 قسمنا على 3 غتعطينا 15. اذا قسمنا موان 45 سور موان 3 غتعطينا 15. تري بيان. دونك هنا قسمنا على موان 3 وهنا قسمنا خصنا نقسمو على موان 3. مزيان. دونك نمشيو دابا لهذا. اش كنلاحظوا من هنا لهنا؟ من هنا لهنا فشحال ضربنا 15 عطاتنا 30. اذا ضربناها كاينه هنا الموان، اذا ضربناها في موان 2. من هنا لهنا ضربنا فشحال؟ في موان 2. الوغ غنضربو حتى هادي غنضربوها في موان 2. اش غتولي؟ دونك الا ضربنا موان 9 في موان 2، دونك الموان في الموان هي البلوس غتعطينا هي 18. هي 18. تري بيان. اشنو درنا؟ ضربنا موان 9 فوا موان 2، ضربنا في فوا موان 2 فوا موان 2، وضربنا شحال؟ كيخصنا نضربو دابا 15 باش حصلنا على موان 2، حيت ضربنا 15 فوا موان 2 حصلنا على موان 30. مزيان. تري بيان. دونك هنا اش كنشوف هنايا؟ كنشوف بان من 18 ل 3 كيفاش اشنو درت ل 18 حتى حصلت على 3. اشنو درت ل 18 حتى حصلت على 3؟ الوغ هنا on a divisé par 6. دونك قسمنا على 18 على 6. قسمنا على 6 عطاتنا 3. اذا نقسمو حتى موان 30 على 6 غتعطينا شحال؟ دونك ديفيزي بار 6 غتعطينا هي موان 5. علاش موان 5؟ حيت عندنا موان 30 ديفيزي بار 6. موان 30 ديفيزي بار 6 يعني قسمنا على دونك ناقص 30 قسمنا على 6 غتعطينا موان 5. علاش؟ حيت ناقص مقسمه على زائد هي الموان. تري بيان. دونك هكذا غادي نكونوا لقينا هادوك لي نومبر اللي خاصيننا في لو فيد. تري بيان. نمشيو دابا لا دوزيام كيستيون. دونك لا دوزيام كيستيون اش كتقول لنا سامبليفي لي نومبر راسيونيل. دونك غنمشيو نديرو دابا simplification ديال لي نومبر راسيونيل. دونك simplification ça veut dire اش؟ ça veut dire التبسيط ولا الاختزال. دونك اختزل الاعداد الجذريه التاليه. دونك دابا نديرو الاختزال ديال هذا النومبر هذا. دونك نشوفوا هذا 35 تنعرفوا 35 في الجدول الضرب. دونك هو 7 فوا 5. ردوا البال هنايا حيت عندنا الموان. دونك غنديرو موان 7 فوا 5 سور دونك 40 هي اش؟ 40 هي 8 فوا 5. اش غنديرو؟ غنختزلو ب 5 غتبقى لنا موان 7 سور 8. دونك هذه هي لا ميثود باش كنديرو لا سامبليفيكاسيون ديال نومبر راسيونيل. نمشيو نشوفو هادي. دونك موان كاين هاد الموان خصني نديرها هنايا، غنردها هنايا ونمشي. دونك 36 هي في جدول الضرب هي 6 فوا 6. 42 هي 7 فوا 6 فوا 6. تري بيان. دونك غتمشي لنا 6 مع 6 واش يبقى لنا؟ ردوا البال هاد الموان ما تساواش، هي موان 6 سور 7 سور 7. تري بيان. دونك هذه هي لا ميثود
باش كنديروا لا سامبليفيكاسيون ديال لي نومبر راسيونيل. نشوفوا دابا هذا النومبر هذا، نشوفوا هذا النومبر اللي هو 342 sur 144. هذا النومبر هذا كيخصني نشوف قابليه القسمه، دونك نشوف il est divisible par quel nombre. بحال هذا كاين واحد الطريقه، دونك غنجمعوا لي شيفر ديال هذا النومبر، غنديروا 3 زائد 4 هي 7، 7 زائد 2 هي 9. alors 9 c'est un multiple de 9. alors هذا النومبر هذا il est divisible par 9 يعني قابل للقسمه على 9. علاش؟ حيت الا جمعنا هاد الارقام غادي نلقاهم تيساوي 9 و9 مضاعف لعدد 9. دونك 3 بلس 4 هي شحال؟ هي 7. 7 بلس 2 هي 9. اذا هذا قابل للقسمه على 9. نمشيو للرقم الاخر، 1 زائد 4 هي 5 و5 زائد 4 هي 9. اذا حتى هذا النومبر هذا قابل للقسمه على 9. الوغ غنمشيو نديرو ديفيزي بار 9. غنديرو 342 غنديرو ديفيزي بار 9. وهنا غنديرو حتى هادي 144 divisé par 9. اش تعطينا؟ دونك الا قسمنا هذا لو نومبر هذا بار 9 غادي يعطينا هو غديروها في الوسط. دونك غتخدموا هاد العمليه في الوسط، دونك غتعطيكم هي موان 38. وحتى هاد 144 الا قسمتوه على 9 في الوسط غادي يعطيكم اش؟ غادي يعطيكم 16. الوغ هنا حسنا على العدد. اذا هذا باقي ممكن نختزلوه، دونك 38 ممكن نقسموها على 2 ونقسموها هذه على 2. دونك الا قسمنا موان 38 sur 2 تقسم على 2 تعطينا هي موان 19. ولا قسمنا 16 على 2 تعطينا 8. دونك حنا درنا سامبليفيكاسيون ديال هذا النومبر راسيونيل. مزيان. نمشيو دابا نشوفوا لا كيستيون 3. دونك rendre au même dénominateur les nombres rationnels suivants. دونك rendre au même dénominateur يعني نوحدوا المقام ديال هاد لي دو نومبر. نشوفوا هنايا، دونك عندنا هنا 4 وعندنا هنا موان 2. اذا هنايا 4 سي ان ملتيبل دو 2 مضاعف لعدد 2. اذا دونك il suffit de multiplier 2 fois 2 باش تعطينا 4. دونك غنضربوا 2 fois 2 نضربوا 2 في 2 تعطينا 4. اذا غتعطينا غنديروا هي اش؟ هي موان 3 sur 4. ولكن هذا غنضربوه في 2. ولكن الا بغينا دابا حيت عندنا هنا 4 وعندنا هنا موان 2، اذا الا بغينا نحيدوا هاد الاشاره السالبه خصنا نضربوه في موان 2 باش عندنا 4. دونك غتعطينا هي 5 فوا غنضربو في موان 2 وغنديرو موان 2 فوا موان 2. علاش ضربنا موان 2 في موان 2؟ حيت الموان في الموان تعطينا البليس باش نلقاو 4. ما نلقاوش موان 4 هنا وهنا 4. مزيان. اذا ضربناها الفوق موان 2 فوا موان 2 دونك عطينا هي موان 3 sur 4. دونك 5 فوا موان 2 هي موان 10. وتولي عندنا موان 2 في موان 2 هي 4. اذا ناقص ناقص هي زائد 2 فوا 2 هي 4. اذا هما عندهم ولا عندهم لو ميم دينوميناتور ولا عندهم لو ميم دينوميناتور. تري بيان. نمشيو نشوفوا دابا هاد لي دو nombres rationnels هادو ils n'ont pas le même dénominateur. Donc on va les réduire au même dénominateur. Donc تيبان لي ان هاد لو نومبر سي با ان ملتيبل ديال هاد لو نومبر هذا. الوغ انا غندير الطريقه اللي كنا كنديرو في السادس المعروفه، يعني كنبداو هاد لو نومبر راسيونيل كنضربوه في المقام ديال العدد الثاني وكناخذوا هذا العدد الثاني كنضربوه في المقام ديال العدد الاول. دونك هنا غنديرو 6 fois 5 يعني sur 7 fois 5. هنا غنديرو moins 4 fois 7 sur 5 fois 7 fois 7. دونك اش يعطينا؟ غادي يعطينا هي تقريبا هنا عندنا شي سباس. دونك غتعطينا هنا moins 30 sur moins 30 sur دونك هنا ما عندناش لي سباس. الوغ هنا غادي نكتب لا ريبونس، نكتب لا ريبونس هنا. Donc moins 6 fois 5 غتعطينا هي moins 30. ولا ضربنا 7 fois 5 هي اش؟ هي 35. هنا moins 4 fois 7 هي moins 28. هنا 5 fois 7 هي 35. الوغ دابا ولا عندهم اش؟ ولا عندهم لو ميم دينوميناتور اللي هو 35 35. تري بيان. هنا moins 28 moins 28 moins 28. Très bien.
مزيان. دونك احنا ولاو عندهم لو ميم دينوميناتور. دونك هذه هي لا ميثود باش نديرو لي دو نومبر راسيونيل اللي عندهم لو ميم دينوميناتور. تري بيان. نمشيو دابا لا كيستيون 4. دونك لي دو نومبر راسيونيل sont-ils égaux. Donc واش هاد لي دو نومبر راسيونيل est-ce qu'ils sont égaux؟ يعني واش متساويين؟ اذا بغينا نعرفوهم واش متساويين عندنا واحد لا ميثود كنا درناها في الدرس. يعني كيخصني ندير اش؟ كيخصني نضرب هذا في هذا ونشوف عاوتاني نضرب هذا في هذا. الا خرج لي نفس البرودوي راه تيكونوا متساويين، ما خرجليش نفس البرودوي راه ما تيكونش متساوي. دونك غنمشيو نشوفوا نضربوا هذا في هذا، شوف واش بيعطينا، عاد نضربوا هذا في هذا. دونك كنقولوا دونك هذه هي الطريقه. دونك غنديروا اون نضربوا موان 41 فوا. دونك نضربوا هذا في هذا، هذا في هذا. دونك 170. دونك شنو تعطينا؟ دونك اذا مشيتو للوسخ، دونك اذا درتو عمليه اذا درتوها في الوسخ دونك غتخرج لكم لو نومبر هو هذا. مزيان. دونك نمشيو نشوفو دابا الا ضربنا هذا في هذا اش بيعطينا. دونك اي دونك ندير دو بوين نضربو دابا 34 فوا دونك عندنا الموان. شوفوا معايا بالك هنا الموان في الموان تعطينا البليس. ربطوا البال هاد المساله هادي، الموان في الموان تعطينا البليس. مزيان. دابا غادي نديرو 205 فوا 34 غتعطينا الا درتوها في الوسخ حتى هي غتعطيكم نفس النتيجه. هاد لو نومبر هذا اش كيبان لينا؟ اذا هاد البرودوي كيساوي هاد البرودوي علاش حيت عطاتنا لو ميم ريزولتا نفس العدد. alors les deux produits sont égaux. نكتبوا اليوم دونك هاد البرودوي كيساوي هاد البرودوي، يعني هاد الجداء تيساوي هاد الجداء. غنكتبوا اليوم موان 41 فوا 170 moins 160 est égal à 34 fois 205. يعني لقينا شنو لقينا هذا في هذا كيساوي هذا في هذا. alors moins 41 sur 34 est égal à 205 sur moins 170. Donc alors les deux nombres rationnels sont égaux. Donc هذه هي لا ميثود اللي كنديروا دائما. الا قال لكم واش هاد لي نومبر ايغو ولا ماشي ايغو كتمشيو ديروا هاد لا ميثود هذه، كتضربوا هذا في هذا كيخصكم تلقاو نفس النتيجه ضربتوا هذا في هذا. دونك لي دو برودوي خصهم يكونوا ايغو. الا كانوا ايغو الوغ هاد لي دو نومبر راسيونيل سون ايغو. الا ما لقيتيهمش ايغو، الا ضربتي هذا في هذا لقيتي واحد لو نومبر وهذا في هذا لقيتي نومبر اخر يعني ما متساويينش، الوغ هاد لي دو نومبر سون ديفيرون يعني ما متساويينش. اذا هذه هي الطريقه اللي كنديروا بها لا كومباريزون ديال لي دو نومبر راسيونيل. دونك حتى هنا غادي نكونوا كملنا هاد لابارتي الاولى ديال المراجعه ديال الفصل الاول. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.